البنات سجلوا عندكم هاد الوصفة ديال الشعر، عرفتي راها زوينة بزاف وكتصلح للفراغات ديال الشعر، كتخلف لكم اختي الشعر، وبالاخص هاد الوقيته هادي راها كيطيح فيها الشعر بزاف. سجلوا عندكم هاد الوصفة هادي ان شاء الله وصوبوها، راه غتنفعكم بزاف. هنايا الحبيبات ديالي خديت واحد الفليفله، فلفله تكون زوينة اختي وتكون مهبره وتكون فلفله نيت زوينة بحال هذا الشكل هذا. غادي تاخذوها تقطعوها طريفات وديروها اختي في واحد القريعه بحال هادي، وغادي تاخذوا ليا معلقه كبيرة ديال السانوج ومعلقة كبيرة ديال الحلبة على هذا الشكل هذا، ومعلقة كبيرة ديال القرنفل صافي. وغادي هذاك الخليط كله غادي ديروه في هاد القريعه هادي كيف ما كتشوفوا، وغادي تخويو عليه الزيت النباتية، تخويو عليه الزيت النباتية صافي. بلا ما ديروا البنات زيت البلدية، غير هاد الزيت هادي، زيت البلدية كتكون شوية فيها الملحة، غادي نديروا غير هاد الزيت هذا اللي الزيت ديال الطياب ولا زيت ويلور صافي. وغادي نتحركوها مزيان بحال هكا، تحركوها مزيان وغادي نسدوها صافي. اختي راه الفيديو واضح وشارح راسو. وغادي ناخذوا ليا 6 ديال الدروسه ديال الثومه اللي غادي نتفرشخوهم وغادي نضيفوهم حتى هما في ديك القريعه هادي، وغادي نتحركوا عاوتاني الخليط بحال هذا الشكل هذا صافي اختي. وغادي نسدوها وغادي تسدوا عليها وتخليوها في شي بلايصه تدوز واحد 4 ايام ولا 5 ايام اختي، وبداي تشدي بها شعرك. عرفتي راها زوينة، ديريها 2 مرات في السيمانة، كتخلف الشعر وكتخلف الزغبه من الجدر وكتترطب الزغبه الا كانت حرشه.